Coucou اصدقائي الزوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يكون نهاركم دايز بخير وعلى خير. رمضان مبارك سعيد مجددا باش ما تمنيتو ان شاء الله. بغيت نفكركم اليوم باللي كاين مسلسل اشهاده بشخصية جديدة سميتها وفاء، غتشوفوني فيها في الاولى. مسلسل زوين ضحكنا فيه بزاف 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 بزاف. نخليكم تقولوا لي الاراء ديالكم نتفرجوا فيه من موراه. Donc هذا المسلسل هذا اشهاده اللي كاين في القناة الاولى غادي يجي مع الفطور وانتم ما كتاكلوش، شدوا مسلسل اشهاده. من موراه ما تنساوش مسلسل جوجوجو اللي كلشي منتظروا كذلك. شخصية التباريه، كانت عندي واحد التجربة استثنائية بهذه الشخصية هذه. نخليكم تكتشفوا هاد المسلسل اللي كيعالج ظاهره التسول واللي غيكشف لكم خبايا ديال المتسولين، وغتشوفوا العجائب والغرائب في هذا المسلسل. بالنسبة للناس اللي غادي يقولوا لي حنايا كنستغلوا هذا الشهر هذا باش اننا نتقربوا من الله ونمشيو نديروا التراويح وحنا ما مساليينش نتفرجوا، يعني حنايا ماشي كنبزوا عليكم انكم تتفرجوا. حيت قريت quelques commentaires في le post اللي حطيت، حنايا ما مساليينش، حنا غنمشيو نديروا العبادة وداك الشيء. Oui, bien sûr, chacun est libre de faire ce qu'il veut. حنا كاملين بحالكم، حنا كاملين كنستغلوا هذا الشهر هذا باش نزيدو نتقربوا من الله، باش نكونوا plus روحانيين و plus spirituels. وهذا الشهر هذا انا بالنسبة لي من احسن شهر اللي كاين في هذا العام هذا، اللي كنحس فيه بواحد الراحة وكتعجبني la routine ديالو، وحتى انا كنتقرب فيه من الله، وحتى انا كن يعني كاع دوك الطقوس اللي كتهضروا عليهم حتى انا كنديرهم. ولكن العبادة لا تمنع الترفيه، و bien sûr chacun est libre. كاين اللي عاود ما يتفرج tout de suite، كيتفرج après. المهم انا juste كنفكركم بالاعمال اللي يمكن لها تعجبكم. Je suis sûre الناس اللي كيقولوا هاد الهضرة كيمشيو، وحتى الناس اللي كيديروا بحال هاد les commentaires حتى هما كيتفرجوا، كتلقاهم حتى هما تيكومونتيو وحتى هما عندهم راي في القصص، وحتى هما شافوا les séries اللي دايزين، وحتى هما تيقول لك عجبني فلان وما عجبنيش فلان. Donc كيتفرجوا، غير هما كيبغيو عزيز عليهم. كاين شي ناس الله يهديهم عزيز عليهم يحسوا براسهم عطاو البنادم لا شي دار. هاد الشهر هذا خاصنا نستغلوه باش نطهروا الانفس ديالنا، باش نكونوا ناس احسن من اللي كنا عليه، باش نقيو لساننا كذلك، باش اننا ما نخرجوش شي كلمة تقدر تبليسي quelqu'un ولا تقدر تادي شي واحد. نطهروا حتى يدينا باش اننا ما نكتبوش الحوايج اللي يقدروا يضروا شي واحد. ما كتعرفش، كاين des gens اللي كيكونوا forts زعما la personnalité ديالهم forte émotionnellement، كاين des gens اللي كيكونوا مساكن الشخصية ديالهم باقي مزعزعه، تقدر اي كلمة تاثر عليهم. Donc نقيو راسنا كذلك في هذا الشهر هذا ونحاولوا نكونوا ناس زوينين ظريفين، ما كناديوش، كنغيضوا البصر ديالنا الا شي حاجة ما عجبتناش. كنعطيو نصيحة ولكن بلطف، وما كنعطيوش نصيحة امام الملأ، لان النصيحة امام الملأ كتولي فضيحة سميتها. هادو بزاف ديال الحوايج، الامور اللي الانسان خاصو يتشبع بهم واللي حتى هي داخله في الدين، وحتى هي داخله في الاخلاق، وحتى هي داخله في انك باش تكون انسان مزيان وباش ما تاخذش الاثم غير هكاك.